السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن رؤية الإنسان لما يشوف نفسه داخل بحر، أو إن هو دخل في بحر، أو حد شده في البحر، أو سبحان الله، أو شاف نفسه بيغرق في البحر. سبحان الله. فكل شيء وليه تأويل حسب موقعه في الرؤية. تمام. بالنسبة سبحان الله الرؤية بتاعت الأخت اللي بتقول إن شافت زوجها داخل البحر وبعدين شد بإيدها ودخلت معاه البحر وهي خايفة لا تغرق. بص يا حبيبة قلبي، صلتي بينا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. هناخد نبذة صغيرة الأول عن عن رؤية البحر عموما في الرؤى. سبحان الله، هو دايما رؤية البحر سبحان الله لو البحر هادي وصافي وميته سبحان الله تعتبر سبحان الله هادية، ده معناه سبحان الله بتبقى بشرى اللي شاف الرؤية دي بالراحة النفسية والسعادة، وسبحان الله وان ربنا هيمن على الايام اللي جايه بخير وسعاده. اما لو انا شفت امواج في البحر وانا جوه البحر او براه وشفت امواج عاليه، ده معناه بعض المشاكل والصعاب اللي هعدي بيها سبحان الله، ولازم ان انا الجا لربنا سبحانه وتعالى واكثر من الاستغفار والدعاء عشان ربنا يكشف عني هذه الغمه. اما بالنسبه لو انا شفت نفسي بغرق، دي بتبقى مشكله كبيره لان انت بتتأول على كذا حاجه، لان الغرق في الرؤيا سبحان الله مش محمود. يعني الانسان سبحان الله ممكن يكون هو غارق في الشهوات وفي المعاصي وفي الذنوب، فسبحان الله لازم له استغفار وتوبة، وده بتبقى إشارة من الله عز وجل ليه إن هو يفوق ويرجع لربنا سبحانه وتعالى ويكسر من الاستغفار. اما سبحان الله لو انا يعني سبحان الله برضو بتتأول على تأويل تاني. يعني سبحان الله لو انا شفت ان انا بغرق، ممكن ده دليل ان انا هقع في مشكله معينه، او في مشكله معينه هتحط فيها، فلازم ان انا احاول ان انا يعني على قد ما اقدر ما ادخلش في مشاكل انا ماليش فيها، احاول ان انجي نفسي، احاول ان انا سبحان الله ابعد عن اي مشاكل سبحان الله هتسبب لي ضرر في حياتي. تمام. سبحان الله. اما ان انا اشوف نفسي يعني سبحان الله نزلت البحر او فرحانه او سعيده او راكبه في مركب او الكلام ده كله، ده زي ما انا قلت قبل كده هتبقى بشرى بزوال الهم وتخطي الصعاب. تمام. هنقول بقى بالنسبه للرؤيه بتاعه الاخت، صلتي بينا على رسول الله حبيبه قلبي عليه الصلاه والسلام. بالنسبه سبحان الله بتقولي انت شفتي زوجك في داخل البحر، ده معناه ان هو بيعاني من حاجه معينه وانتي وشدك معاه، يعني بمعنى اصح همك همه بمعنى اصح. يعني سبحان الله هو دخل في مشكله معينه ودخلك في المشكله المعينه، او هو بيعمل معصيه معينه وانتي انجرفتي معاه لهذه المعصيه. تمام. ممكن تتأول ده وتتأول ده، بس هو الظاهر من القول ان انت سبحان الله واخده بالك قوي ان صاحبه قاعد يبص عليكم ومركز معاكم قوي، بيشوف انت هتعملوا ايه وبيشوف انت هتخرجوا من المشكله دي ازاي، انت هتخرجوا من المحنه دي ازاي. متتبع سبحان الله خطواتكم، فانت تحذري وجوزك يحذر منه قوي من الصديق اللي انت شفته ده. سبحان الله. لان هو على يعني هو منتظر، لا اما سبحان الله منتظر هيشمت لو انتوا مثلا غرقتم والموضوع وقعتوا في مشكله كبيره، لا اما سبحان الله هو مستفاد عاوز يعرف نهايه الموضوع ايه. فانت خد حذرك وجوزك ياخد حذره، والعلاج الوحيد سبحان الله هو ان الانسان يكسر من الاستغفار. اكثر من الاستغفار هينجينا الله عز وجل، هكثر من الاستغفار ربنا سبحانه وتعالى هيرفع عني اي سوء، هكثر من الاستغفار ربنا هيمحي لي كل الذنوب اللي فاتت سبحان الله. وان شاء الله بمشيئة الرحمن حبيبة قلبي ربنا يسلمك من كل سوء، وربنا ينجيك وينجي زوجك بحق لا اله الا الله، وربنا يصرف عنك